سالي البنات، مرحبا بكم كامل معايا دو ماشين ميسا كوزين دي زاد. الوغ اليوم جيت معكم افيك اون نوفيل غوسيت تاع لي سالي بريستيج اللي تقدروا ديروهم في لي بوفي دانيفرسير، تقدروا ديروهم في عرضاتكم دايرينهم، تقدروا ديروهم ان فيت نيمبورط كال اوكازيون راكم دايرين فيها عرضه ولا ميم ليكم نتوما في الدار. دونك هاد لا غوسيت فيها بات وحده وانتوما بدلوا فيها بليزيور سالي. دونك هكذايا باش تنقص عليكم الوقت، وهكذايا دير لكم دي تروك بزاف شابين في لاطابل. الوغ نبداو ديريكتومون بلا غوسيت. دوك نخليها لكم اكوتي مكتوبه. الوغ لهنا عندنا كاس حليب دافي، كاس ما دافي، مغرف ونص خميره الخبز، مغرف سكر. نميلونجيهم بيان. ابخي نزيد حبه تاع بيض ونقعد نخلط. نزيد تاني نص كاس تاع زيت. اللي ما يسحقش هذه لا كونتيتي بلوتو يقدر يدير لا مواتي تاع لا كونتيتي، باسكو انا هذه قطعت لي بزاف. دونك لهنا نقعدو توجور نخلطو. نزيد الملح، ومن بعد بون افون دو ميتر لا فارين نسحقو ان باكي تاع لا ليفير شيميك وديروه وهو في الميلونج، ما ديروش مع الفارينه، نو ديروه هكذايا مع الحليب ومع ليتو. دوكا لهنايا الفارينه اكزاكت شحال خدات لي في هديه بهذه لا مارك، خدات لي قولوا بريسك 1 كيلو، 1 كيلو ناقص منه فنجان صغير. دونك درت فيه نورمالمون 7 حتى 8 كيسان، رفدت لي وخليتها على فان تتلاصق. دونك لهنايا حكموا العجينه تاعكم بيان، دخلوا فيها الفارينه انتيك فوالا. من بعد نزيدوا لها على فان مغرف تاع زبده اللي يكون طري، زبده تكون بدرجه حراره الغرفه، وعاودوا دخلوها كامل داخل العجينه ديالكم. شوفوا العجينه مازالها تتلاصق، ولازم تقعد تتلاصق لكم هكذايا باش ما تجيكمش ثقيله ولا ما تجيكمش يابسه. فوالا دوكا نغلفها هكذا كامل ونحطها تخمر. لهنا راني موجده اون صوص، درت اون صوص طوماط فيها دانداشي و انفا دانداشي صوص طوماط لي زيبيسيتو خلطهم كامل فيت فيها هكايا. دوكا لهنا هاي لي كلابا تاعنا مور ما خمرت، نكسر لها الخميره. ابخي لهنا نقسمها على 3 مورسو هامليكم. فوالا دوك لهنا نقسمها على 3 خطرات. الحاجه الاولى كامل اللي نبداو بها سي لي كرواسون صالي. دوكا نفتح العجينه كامل هكذايا كيما راكم تشوفوا فيها دويره كبيره. ابخي نقسمها كيما راكم تشوفوا انا لهنا ديفيتها سور 12. دونك فوالا شوفوا جبت لا ميم فارس باسكو نحن نكمل بها حتى لا فان. هدايا فرomاج شيدار. فوالا دوك كملوهم لهنا كامل لو تو. ابري زيدوا لهم ثاني دي فرomاج وحطوهم لهنا في الطرف كيما راكم تشوفوا. دونك فوالا حكموا من تحت. ابري كسلوها هذيك العجينه اللي تكون كاينه وحطوها هكذاك. دوك لهنا تلصق لنا بالبيض. فوالا نقعدوا نكرروا في العمليه حتى لافان ونكملوهم كامل. لهنا شوفوا لا فارس اختياري كون فو فولي، تقدروا ديروا كل وحده لا فارس تاعها، تقدروا ديروا دي فارس ديفيرونت، تقدروا هم ديروا بلوتو اون فارس اللي ما تكونش فيها لا طوماط، تقدروا ديروا بصل برك تقلوه وديروا فيه لو دنداشي وتحطوهم. اي بي فوالا دوك لهنا نكمل مع كامل لا كونتيتي اللي عندي. انا لهنا قسمتها قلت لكم على 12 كرواسون. فوالا دوكا لانايا ندهنها كامل بالصفر تاع البيض برك، ما ديروش الصفر والبيض، ديروا الصفر خير. وكملوا لا كونتيتي كامل تاعكم. هي سا برون با بوكو طون، ترفد لكم يا ربي 1 اور اي دمي باش تكملوهم كامل. دونك تقدروا ديروهم تكون عندكم عرضه ولا دون نيمبورط كال اوكازيون. فوالا دوكا لهنايا نرفدها ونديرها طيب. دوكا لهنايا نجو لا دوزيام لا دوزيام بلوتو دوزيام موديل تاعنا تاع لي سالي. الوغ لهنا حندير لكم دي ميني بانيني
هامليك قسمتهم كامل، ما ديرهمش بزاف خشان، وكي تدهنوهم الفوق دهنوهم بالابيض تاع البيض، باسكو راح نبريسيوهم على فان باش ما يجوناش من الفوق حمورة كوم لي كرواسون ولا كوم لي ميني زامبورغر. دونك هذيك العجينه رفتها ودرتها تعاود تخمر اون دوزيام فوا، ولهنا نعاود ندير فيلي لي ميني همبرغر. فوالا دونك لهنا ندير في لا ميم تكنيك كيما لي بانيني. فوالا دونك لهنا هم طابو لي كرواسون تاعنا، نحيتهم ونحطهم اكوتي. فوالا حنا كانت مازالها شويه سخونه، هاوليك لو فرomاج دودون راهو باين تري بيان. دونك نحطها اكوتي، والعجينه تاع حاجات بزاف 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 طريه. دونك لهنايا هامليك مرة عاودوا خمروا لي ميني بانيني نديرهم يطيبوا، خليتهم يحمروا ماشي بزاف من الفوق غير باش ناسيوري بلوتو بلي طابولي. دونك نحيتهم comme vous voyez. لهنا لا troisième des choses et le dernier modèle تاعنا c'est les hamburgers. انا عاود درتهم تاني يطيبوا. دونك لهنا عندنا دي فروماج، عندنا اون صوص الجيريان اللي هي لا مايونيز مخلطه مع الهريسه، هذيك لا صوص تاعكم. دونك لهنا تحطوا لا فارس تاعكم كيما حبيتوا، وكيما قلت لكم لا فارس سي سولون لو غو تاعكم. ديروا فروماج وحطوها، ودوك نكملها مع كامل لا كونتيتي تاعي. انا لهنا نديها نبريسيها ونعاود نرجعها. دونك فوالا حاملين كاين اللي خليتهم بريسيين كيما راكم تشوفوا فيهم اكوتي دروات، وكاين اللي راهم اكوتي غوش. دوك نعاود ندير لهم اون صوص ميزون شوي بليتو صوص الجيريان من الفوق هكذاك دي بتي تري. ابري نزيد لهم شويه معدنوس بوغ افوار اون بيل ديكوراسيون. فوالا دونك هكذايا انا هادوما درتهم على دو فاصون. دونك لا فاصون الاولى سي دي بتي ميني بانيني، ولا دوزيام فاصون كيما وريتها لكم الفوق. لهنا وجدوا لنا فينالمون لي بتي زامبورغر. هاي ديك لا بات كيفاش جايه. دونك الحاجه الاولى كامل ديروا لا صوص، ديروا لا كريم بلوتو لا فارس تاعكم. ابري حبيتو ديروا دي فروماج، حبيتو ديروا سالاد، حبيتو ديروا واش تحبوا. دونك فوالا وهاي ليك كاش درت لهم ديكوراسيون من الفوق. عاملين كيجو بيان بريزونطابل. اي بي فوالا البنات لحقنا لا فين تاع الفيديو. ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله تكون جات خفيفه عليكم. سي دي سالي سهلين، دي تكنيك سهلين تقدروا ديروهم، وشغل ما ديروش ان سول موديل ولا تسايو تنوعوا تسايو ديروا ان تابل اللي يكون فيها دي تروك فاريي. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو، واذا عجبتكم ما تنساوش تسايوهم وابعثوا لي سور انستغرام ولا سور فيسبوك وقولوا لي رايكم. ميرسي بوكو.